بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالصلاة والسلام على البشير النذير والرحمة المهداة للبشرية جمعاء. بدون مقدمات غادي ندخلوا في الموضوع نيشان. اليوم غادي ندويو على مول البالون ديال بصح، غادي ندويو على السي احمد فراس، غادي ندويو على الايقونه، غادي ندويو على صاحب اول كره ذهبية في تاريخ المغرب والوحيد اللي هز كاس افريقيا هذه 51 عام. السي احمد فراس، زهره المحمدية تذبل وحيده بعيدة عن الانظار وكيعاني في صمت من وعكه صحية. حتى لهنا غادي يجيكم كلشي مزيان، والشيء اللي ماشي عادي هو السيد لا ما لقاش اللي غادي يدوي عليه، الا ما لقاش اللي غادي يسمع الانين ديالو، السيد راه ما عمرو غادي يدرق شي باب. السي احمد وشباب المحمدية اللي بدورها كتعاني، الدورة 18، 3 نقاط، الى اين؟ كما بلغني من بعض الاصدقاء ان السي احمد فراس كيعاني بزاف، واخا مؤسسة محمد السادس للتضامن مهليه فيه بشكل مستمر، لكن مرة مرة ما كيعرفوش ان السي احمد فراس تزاد عليه الحال. في واحد اللقطة كنت شفتها شحال هذه في الجنازة ديال السي عسيله الله يرحمه، السي احمد كان تلاقى مع سي فوزي القجع وسولو السي فوزي القجع وقال ليه السي احمد اشنو خاصك، لكن الصدمة كانت من عند السي فراس بانه قال ليه انا ما خصني والو والحمد لله، وشدو القجع وباس ليه راسو. داكشي علاش قلت لكم قبيلة هو من الناس اللي لا يسالون الناس شيئا.